تي ادي جابزة تي ثبقة حابز تي دشة زربل تريبوش خنو جي شخش عبد الهادي ادغتش تخين يجن ديستقي تشتش شقي دقمة قوابة شخم. الله حقوق زكاة بيتصجت وبلد. أعزائي الطلاب، نبدأ الآن بمجموعة من الحروف. سننهي بهذه الحروف كلها اليوم. أرجو أن تكونوا قد حفظتم الحروف السابقة. حفظ الحروف لفظا كتابة بيساعدكم كتير بالإملاء والقراءة وكل شيء. أول حرف اللي بدنا ناخذ اليوم كلمة تش. تش عبارة عن تاء وشين. حرف التاء والشين بصير تش، مثل ما تقول تشركس. تش تش طبعا هذا باللغة العربية ما موجود هالكلام. تش حرف التاء والشين. تش تش معناته طحال. تش معناته طحال. تش طحال. طبعا تش له حرف كبير للكتابة وحرف صغير. قلنا مثل ما قلنا حرف تش تاء زائد شين تلفظهم مع بعضهم بتصير تش تش. ثانيا في حرف التش مع المضخم بصير تش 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 معناته اركض. تش معناته اركض. اما هداك التش الخفيفة طحال. التش الثقيلة بمعنى اركض. تش. مثل ما أنا شايفين حرف التش مع حرف المضخم بصير حرف تش تش تش. مثل حرف تش عليها شدة مضخمة. تش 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 مثل ما قلنا اركض فعل أمر. اركض فعل أمر. طبعا تش فعل أمر من الأفعال اللازمة مش متعدية. تش اركض. بعدين بنجي حرف التش. حرف التش مع الهمزة. حرف التش مع الهمزة. حرف التش قلنا تاء وشين وحطينا همزة صار تاء وشين وهمزة بشو بصير تش تش تش. أو بدال تش بالفزوة تش بالكسرة أو بالفتحة تش تش. تاء وشين وهمزة بصير تش. تش معناته أرض. تش معناته شتاء. تش. أما تش مافا المافا اليوم هذا ما له علاقة. تش تش شتاء. تش أرض. تش قعر الشيء أسفل الشيء تحت الشيء. تش. حرف التش مثل ما تعرفوا له نوعين من الكتابة، حرف كبير وحرف صغير، ولكن انتبهوا لللفظ. تش تش تاء وشين وهمزة. تش تش أو تش تش أو تش تش. بعدين بيجي حرف الشين. شين عليها شدة ثقيلة. ش ش
ش. حرف الشين عليها شدة. ش. في حرف شين ما عليها شدة. ش. ش. الش بيجي معناته أخ. كمان بيجي معناته حصان. أخ وحصان. إذا بدك تقول أخوه بتقول إش. إش. إذا بدك تقول يش صار حصانه، ما بيصير أخوه، صار حصانه. يش. الياء ضمير الملكية للأشياء. الكسرة اللي بيبدأ فيه الكلام إش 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 بيجي ضمير ملكية للبني آدمين، للأعضاء جسم الإنسان، مثل العين والإيد والأقرباء إلى آخره. ش. مثل ما بتعرفوا كلمة ش له نوعين من الكتابة. ش معناته ش كبير وش صغير. ش كبير وش صغير. ومثل ما قلنا الش بيجي معناته أخ وبيجي معناته حصان. الآن ننتقل إلى الحرف ش. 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 الشين عفوا نتقل الحرف ش. الشين مع المضخم، لأنه حرف المضخم ترتيبا بيجي قبل حرف الهمزة. ش. حرف الشين مع المضخم بصير ش. ش. 100. ش 100. ش. ش 100. حرف الشين مع المضخم بصير ش. الش. انتبهوا للفظة هالكلمة، صعبة شوي بس متى ما تعلمتوها بتصير سهلة جدا. ش. ش معناته 100. ش 100. بعدين نجي على حرف الشين اللي عليه الش مع الألف بصير شأ. شأ أو شأ. شأ أو شأ. شأ عمل صنع. شأ علم. إذا الشأ شأ عمل. شأ علم. أحيانا بتبادل الأدوار كمان، ولكن في مرات سابقة راح تعرفوا ايمت بصير مثلا شأن غكر شأن غكر راح تعرفوا الكلام. إذن الهمزة الشين حرف الشين الشين الثقيلة مع الهمزة بصير شأ أو شأ. شأ. شأ اصنع فعل أمر. فعل أمر من الأفعال اللازمة. ش. ش. ننتقل الآن إلى حرف الشين الخفيفة. ش. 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 ش أو ش. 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 طلقة. ش. طلقة. طلقة. شابزة معناته نبل. طلقت نبل. الش معناته طلقة. طلقة. الش مثل حرف الشين بالضبط، بس له دنب صغير بآخره لتحت مشان يفرقوا الشين الخفيفة من الشين الثقيلة. حرف ش. ش طلقة. ش حليب. ش حليب. إذن الش الأخ غير الش تبع الحليب، غير الش تبع الطلقة. تبع الحليب ش خفيفة، أما هديك ثقيلة. ثقيلة. طبعا الش ش أو ش له نوع من الكتابة، حرف كبير وحرف صغير. حرف كبير وحرف صغير.
هلأ بجينا حرف الكسرة. اه اه كسرة ما بيلتفظ غير اه اه، أو يعني حرف همزة تحت كسرة باللغة العربية خفيفة جدا. اه أو خفيفة جدا، يعني ما بيبين فيها الهمزة. هذا الكسرة هذا بيجي معناته خاصته للأعضاء جسم الإنسان. شبخ، هئة، ابها، إن ما بتقول ينا، ما بتحسن بتقول ينا إن ابها، ما يبها يبها يتلجغ، لا ابها ابها يتلجغ ابها، لأن هذا ضمير ملكية الشخص الثالث للأعضاء جسم الإنسان أو للإنسان، والياء للأشياء. راح يجيكم تفصيل هالأمور في أيضا في دروس سابقة، يعني كل ما شغلة بنقول سابق في دروس لاحقة، راح تجيكم، ما راح نعقد الأمور من هلأ. كسرة اسم خاصته ضمير الشخص الثالث ملكة الشخص الثالث المفرد لأعضاء جسم الإنسان. إيش التاقوى، ما يتلاقى التاقوى، إيش نحظ، ما بتقول يش نحظ يعني حصانه الأكبر سنا، أما إيش نحظ أخوه الأكبر. نعم. بعدين بيجي الفتحة. الفتحة هذا لا يبدأ في الكلام باللغة الشركسية قليل جدا، وخصوصا بالأسماء الأعجمية مثل ما بيقولوا، يعني باللغة العربية يقولوا أسماء الأعجمية، يعني هيك مثل يبوس، يلبروس، كل أسماء شركسية. يبوس ملاحم، يبوس ملحمة، بينما الأخذ بشناتها بالشركسي ملحمة، الأخذ بشناتها ملحمة، أخذ ورد ملحمة، أخذ وسا ملحمة. حرف الفتحة له استعمالين، حرف كبير وحرف صغير، حرف كبير وحرف صغير. بعدين بيجينا حروف مركبة من حرفين علة، مثل حرف الياء والواو. شو بصير؟ يو، حرف اليو، ياء وواو، يو. هذا بيجي استعمالاته بالافعال قليله جدا نادره. بالاسماء بيجي مثل يونس، يوسف، يوغار الى اخره، بيجي يو. هذا بالاسماء، باسماء الاعلام بيجي يو. فاليو في نوعين من اليو، انه نوع كبير ونوع صغير. يو قلنا هالحرف هذا ما بيجي غير في الاسماء، والاسماء وفي الاسماء باللغه الشركسيه قليل جدا جدا بالافعال يجي كلمه يو. بعدين بيجي كلمه الياء مع الالف. اذا مر معنا الياء مع الواو والياء مع الالف. يا ألف يا مثل الآر مقلوبة، آر الإنجليزي مقلوبة يا. كلمة يا ضمير الشخص الثالث الجمع، يعني ضمير الشخص الثالث في حالة الجمع للأشياء، ما لأعضاء جسم الإنسان، لا للأشياء. يا قالخر، يا شغخر، يا شغخر، يا خاتخر. أما ما بتقول يا أخر
إذا بدنا نقول مثلا أيديهم ما منقول يا أخر، يا أخر بصير يعني ما ممكن ها أخر ضمير الشخص الثالث، ملكية ضمير الشخص الثالث للأشياء يا، لأعضاء جسم الإنسان أجعلكر، أبخكر، أنسكر، أتحماتكر إلى آخره. إذن يا ضمير ملكية الشخص الثالث للأشياء، للأشياء، لأن الضمائر الملكية في للأشياء وفي للأشخاص، مثل ما تقول للأشياء وللأشخاص. للأشخاص غير الأشياء. للأشخاص بتقول حرف الآ، أكر، أخوان بكر، أو، و، ما و يقولون ما بتقول يا لا، ما بتقول يا. إذن هون حرف الياء والألف مر معنا حرف الياء والواو، بعدين حرف الياء والألف، بعدين بيجي حرف الهمزة. هذا آخر الحروف باللغة الشركسية. راح يجي هناك بعض الحروف المركبة بتصير هيك أحيانا وهيك أحيانا، راح تمر معنا بدروس ما هو عترة سهلة جدا. إذا معنا اليوم هلا همزة. الهمزة في اللغة العادية يكتب همزة مستقلة مفردة كأي حرف آخر لحالة، ما مثل لا يكتب لا على نبرة ولا على واو ولا على سطر ولا على ألف، يكتب لحاله شو معنات معناته يملك، ملك، ي، وي، سي، تي، شي، يا، يا. إذن يد كمان، أكر، أيديه يأخر. ما في مثنى بالشركسي طبعا، بيقول مفرد وجمع. أيدي الإنسان بيقول يأخر، يعني أيدي الإنسان. إذن آخر حرف اليوم عنا هي الهمزة. معناته ملك، ملك. أبدا حرف همزة عليها فتحة باللغة العربية معناته ملك، ي، سي، وي. ولكن نحن ما استعودنا نسمع مفردة لحالها ونستغربها، مع ذلك لا، هي معناتها يملك، يأخر. طبعا الهمزة له استعمال كبير واستعمال صغير. بدروس قادمة راح نشوف الهمزة مع كم حرف بالحق بيعملوا حروف مهموزة، والمضخم مع كم حرف بيدخل، والمخفف مع كم حرف بيدخل. اليوم هيك بنكون انتهينا من الحروف الشركسية. أرجو أن تحفظوا هذه الحروف وأن تلفظوها بشكل صح مثل ما لفظت أنا. إذا نسيتوا بإمكانكم تكرروا الدرس هذا بواسطة CD أو بأي واسطة أخرى، أو بتسألوا كبار السن بدلوكم على اللفظ الصحيح، لأنه هن بيعرفوا اللفظ الصح من الخطأ. مثلا كلمة بيقولوا هلا تشالكر، تشالكر معناته المناطق اللي فيها عيدان خضراء كثيرة جدا. ما معنات أولاد، هي ما تشالكر، بدل تمرن عليها قليلا يعني. فورا أنا مر معي طلاب كثيرون يعني ما بيعرفوا ولا حرف، فورا يعني بيوم يومين صار يلفظوا صح. مثلا كلهم صار يلفظوه بشكل صحيح. أعزائي الطلاب، بنعيد الحروف اللي أخذناهن اليوم مرة ثانية، وأرجو أن تنتبهوا إلى اللفظ. الإنسان اللي بيلفظ لغته صح
بيكون عم بيحترم لغته، بيكون عم بيحترم حاله، بيحترم لغته أيضا. حرف الأول، حرف اللي بدنا نقوله اليوم اللي أخذناه اليوم، حرف التشي. التشي عبارة عن تاء زائد شين تش. تش معناته طحال. تش طحال. ما بتش. تش ما بتش طحال. التش طبعا له حرف كبير وحرف صغير. بيجي بعداته حرف التشي مع المضخم بصير تاء وشين عليها شده تش. تش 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 معناته اركض، فعل امر. فعل امر اركض تش. هذا كمان في له حرف كبير وحرف صغير. بعدين بيجي حرف التشي تاء وشين تشي مع الهمزة بصير تش أو تش. تش تش له معنى أرض. تش معناته الشتاء، فصل الشتاء. تش بيجي معناته أسفل، قعر، تحت. تش تاء وشين زائد همزة بصير تش. تاء وشين زائد همزة بصير تش. بعدين بيجي حرف الشين اللي عليها شدة. شين ش. الش شين عليها شدة ش. ش بيجي معناته حصان، بيجي معناته أخ. ايوه الش. إلى في حرف كبير وحرف صغير أيضا. بعدين بيجي الحرف المضخم بعد حرف الشين الثقيلة بصير الش. الش. الش صعبة شوي، يعني نطق الحروف هاي منهم الحرف الش صعب شوي، بس بدكم تتعلموها، يعني تمرنوا عليها 5 دقائق بتتقنوها. ش. ش معناته 100. ش 100. ننتقل الآن إلى حرف الشين مع الهمزة. ش. ش أو ش. ش. ش كمان فعل أمر. اصنع، اعمل. ش. ش. ش اعمل. ش تعلم من العلم، ولكن احيانا بصير هيك احيانا بصير هيك. ش. ش اذا للفعل ش بصير فعل متعدي، ش فعل لازم. ش. ش طبعا الحرف ش له نوعين من الكتابة، حرف كبير وحرف صغير. ش. ننتقل الآن إلى حرف الشين الخفيفة. ش. ش مثل حرف الشين الأولاني، بس له استطالة في آخر الحرف إلى الأسفل مشان نفرق ما بيناتهم. ش معناته حليب. ش لاحظوا أنه ما في شدة. ش حليب. الش بمعنى طلقة، رصاصة، أو طلقة نبل، يعني طلقة أي من أي سلاح. ش. شابجة معناه طلقة وتر. ش طلقة رصاص. ش طلقة بيجي معناته حليب. نحن قلنا طلقة وتر، الوتر لأنه الشاب فيها وتر بتشد لورا مشان تطلق السهم، هذا طلقة وتر. طبعا الشاء له حرف كبير وحرف صغير أيضا. بعدين بيجي حرف الكسرة. حرف الكسرة له يعني الهمزة المكسورة الخفيفة جدا جدا. يده. يده. يأ ملكه. هذا له نوعين من الكتابة، حرف كبير وحرف صغير.
بعدين بيجي الفتحة. الفتحة هذا نادر ما يبدأ في الكلام، نادر ما يبدأ في الكلام، وهذا من حروف العلة. أما جوات الكلام فاستعماله كثير جدا. الفتحة باللغة العربية يقابل هالحرف هذا كثير كثير. هالكلام هذا لا يبدأ في الحروف الشركسية، نادر، وإنما يبدأ الكلمات المستحدثة اللي واردة من التكنولوجيا أو الأسماء الأشياء أو أسماء المدن. بعدين بيجي حرفين علة مركبين، الياء والواو. يو هذا الكلام باللغة الشركسية بالأفعال استعماله خفيف جدا، يرد في الأسماء يونس، يوسف، يوغار، وهكذا. هاي كمان له استعمالين، كبير وصغير. بعدين بيجي الحرف المركب من أيضا من حرفين علة، ياء وألف. يا مثل ياء النداء باللغة العربية. يا معناته ضمير ملك للشخص الثالث في حالة الجمع، للأشياء ما للأشخاص أو الأعضاء الأشخاص. يا كمان مثل الآر بالإنجليزي مقلوبة، حرف، هذا الحرف بينكتب. بعدين بيجي حرف همزة. الهمزة باللغة الشركسية حرف مستقل لحاله، ما بينكتب لا على نبرة ولا واو ولا على السطر ولا على ألف. حرف له معنيين، معناته الإيد ومعناته يملك، الملكية، يملك، يأوي، سي، تي، صي إلى آخره. إذن وإله نوعين من الكتابة، حرف كبير وحرف صغير. إلى هنا أعزائي الطلاب ننتهي من الحروف الأبجدية باللغة الشركسية. أتمنى أن يكون سهلا عليكم، وأشكركم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.